انت عايزه نخلل على الشاورما؟ اه. مش عندهم ده، مش عارفه، مش محظوظه في اكل من بره ليه؟ ولا بيجي طحينه ولا بيجي مخلل. كنت هتاكلوا بالسمينة؟ انت عايزه تاكلي ولا ايه؟ جعان. مش ضروري. مش ضروري شاي، بس الكلمة دي لا ايه؟ هو انت مش عامله رجيم؟ عاملة ايه؟ انا كبيرة شيلة عامل الرجيم. اه كبير. لا. لميس عايزه السندوتش، ينفع اديها؟ هو انت جايبه ليهم ولا ايه؟ لا هم رجاله مش واكلين شاورما. يعني ايه؟ يعني انت بدل ما تجيبي لهم هما بتجيبي لنفسك؟ ما هم مش عايزين ياكلوا شاورما. ما فيش حاجه اسمها مش عايزين، اقطعي بالسكينه وتجيبي. انت عايزه شاورما يا لميس؟ اه. لميس عايزه شاورما ها. ماشي.